السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مع الصحه مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله وبصحه جيده. شكرا البنات اللي كيدعمونا وكيتابوناو عندنا لهنا، خطاكم علينا. مرحبا بكم في القناه اتواب حرير دبي. اليوم جيناكم فيديو جديد ان شاء الله نخصصوه بجلال بقميصهم، شي حويجه مزيونه والتوب ديالو حرير كيجي نازل. التوب ديالو هادو الجلبات بقميصهم ديال القشر الحوت، شي حويجه زوينه كيجيو نازلين. بالنسبه لهذا الجلابه وهذه القميص كتجي سامبل وشي حويجه كاليتي كتصبني وتلبسي. كيف ما عودتكم اتواب حرير دبي دائما كتجيب البضاعه الممتازه باش كتكسب الكليان، والثقه الكليان هو الاساس. كنعطيكم شي حويجه زوينه وكاليتي، والتيوب ديالو شي حويجه زوينه وسيني بير سلك 100%. حويجه كاليتي هادو ديال ليطالي، شي حويجه مزيونه وكيجيو حرير نازلين. وحتى الثمن غندير لكم ان شاء الله باذن الله جد مناسب. هادو ديال قشر الحوت كيجيو حرير نازلين. مرحبا بكم البنات. طبعا كنرسلوا جميع المدن اللي في داخل فاس. مرحبا بي في المحل ديالنا اتواب حرير دبي، بالضبط جاي في مدينه فاس، واد فاس، قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم كافي د لا فونطين. انا اون فاس ليا اتواب حرير دبي. تبارك الله جاو فيهم واحد الكميه محدوده، وبغيت نشاركوا معكم كاع الوينات باش حتى نتوما تشوفوا هكا الجديد. وحتى الثمن غندير لكم ثمن جد مناسب. بنات ما تنساوش بارطاجيو القناه، حنا دائما معكم مع الجديد. ولا لا يخطي علينا الكليه اللي يبارطاجي القناه، وحنا دائما معكم وكيكتبوا لنا لي كومونتير مزيونين. حنا دائما بالتشجيع ديالكم ان شاء الله غنبقاو. كاين هذا اللوين، هذا لو فيغ كلوريكس كيجي مزيون. التويب ديالو غنهز لكم هكا باش يبان. هذا الزواقه ديالو كيف قلت لكم السابق قشر الحوت، وحتى الثمن جد مناسب. غندير لكم فقط جلابه بالقميص ديالها 250 درهم. ما نقول لكمش 350 درهم، فقط غنقول لكم 250 درهم. والكميه البنات جد محدوده. شوفوا تبارك الله الزواقه هكا كيفاش جايه باينه ديال قشر الحوت، كتجي مزيونه ونازله التويب ديالها. وكيف ما عودتكم اتواب حرير دبي دائما كتجيب البضاعه الممتازه باش كتكسب الكليان، والثقه الكليان هو الاساس. بنات ما تنساوش بارطاجيو القناه باش كلشي يشوف هذا العرض هذا. ومرحبا بكم البنات. طبعا كنرسلوا جميع المدن، اللي عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. بالنسبه كيف قلت لكم في السابق، هذا الجلابه وهذا القميص كيجي حرير نازل وصيفي. راكم عارفين دابا الصيف تبارك الله الناس كيبغيو هكا جليبات بقميصاتهم، كيجيو حطاريين، كيجيو مناسبات ديال العيد حتى هما كيجيو مزيونين. هكا جلابه والقميص ديالها كيجيو مزيونين. القميص كيجي سامبل فيه هذا البريو هذا حرير، والجلابه كتجي بحال هكا ديال قشر الحوت من الفوق مزوق، كيجي مزيون والتويب ديالو نازل. والكميه محدوده البنات. الا عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. اي مدينه كنتي ما عليك يوصلك حتى باب الدار ديالك، ما عليك غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معك ان شاء الله. وكاين كذلك هاد اللوين هذا، شوفوا تبارك الله على التضخيم. التوب حرير دبي دائما كتجيب البضاعه الممتازه والتوبات اللي هما جدادين كنبغي نشاركهم معاكم. شوفوا تبارك الله على التضخيم، على زواقه فيه كيجي كيحمق. بالنسبه لهذا راه مزوق منه فيه. بغيتي تزيدوا شي طرز، بغيتي تزيدوا شي تنبات، راه ممكن كتجي شي حويجه مزيونه. ولا بغيتي تخلي غير هكا سامبل ديري فيه شي راندا اولا برشمان اولا شي ضفيرانز ديري تجي كتحمق هكا بجلبه وقميصه. شوفوا تبارك الله على التضخيم. هذوك تيعطوا لهم جلبات وقميصهم ديال قشر الحوت. وكاين هذا هو القميص ديالو. شوفوا تبارك الله على التضخيم، كيجي حرير نازل والتوب ديالو خفيف. شي هذا القميص هذا التحتاني الا بغيتي تلبسيه حتى بوحديتو تلبسيه، التوب ديالو ما كيبينش. وحتى الثمن البنات جد مناسب، 250 درهم جلابه وقميصها. والكميه دائما تنقول لكم محدوده، يعني ما جايبينش منهم بكثره، ما كنبغيوش حتى نجيبوا الحاجه منها بكثره باش ما كيتجلطوش، ما كيلبسوهمش الناس بزاف. وكيجيو نازلين البنات. الا عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. الا بغيتي تلبسي حتى جلابه بوحديتها راه ممكن تلبسيها. انت انا دايره يدي عليها من التحت ما كتبينش. وكيجيو التوبات ديالهم خفيفين، شي حويجه مزيونه حرير نازلين. كيجيو هكا جلبات وقميصهم، كيجيو اللون في اللون، كيجيو مزيونين. وحتى في الخياطه ديك الساعات الا بغيتي تدخلي معاهم هكا شي لوين ديكرادي كيجي مزيون. وكاين كذلك هاد اللوين هذا. شوفوا تبارك الله على التضخيم. وكنعطيكم شي حويجه كاليتي يعني سيني. هادو دو بياس ديال الطاليان، شي حويجه كاليتي 100% بور سلك، شي حويجه مزيونه. كيجيو التوبات ديالهم نازلين. وحتى الثمن جد مناسب، 250 درهم توصيله دو بياس جلابه قميصه. يعني بغيت ندير لكم اقل ثمن باش حتى الناس كلشي ان شاء الله باذن الله يتقدم عند اتواب حرير دبي.
ومرحبا بكم البنات. طبعا كنرسلوا لجميع المدن. شوفوا تبارك الله الجليبه القميصه كتجي مزيونه، التويب ديالها نازل. ومرحبا بكم. الا عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. تبارك الله. الا بغيتي تلبسي هاد الجلبه بوحديتها راه كتلبسيها، بغيتي تلبسيها مع القميص تلبسيها، بغيتي هكا القميص كتحيدي الجلبه كتبقاي بالقميص بوحديتو راه ما كيبينش، كيتلبس كيجي مزيون. كنحاول نوريكم التوضيح كامل ديال هاد الجلبه هادي باش تجي باينه وتعرفوا حتى نتوما كيفاش دايره على الواقع. ومرحبا بكم. وكاين كذلك هاد اللوين هذا جي بلون كاسي مفتوح، تبارك الله كيبغيو الحاجات كيبغيو العرايس. هاد اللوين كيجي مزيون، بغيتي تدخلي مع شي قرونه اولا شي زيتي اولا شي بلي مارين في الخياطه كيجي مزيون. كتكاسي بشي لوين اخر باش كيتغلق شويش كيجي مزيون حتى هو ملبوس. وكيف قلت لكم البنات في السابق فقط 250 درهم عند اتوب حرير دبي. دائما كتجيب البضاعه الممتازه وما كيهمناش الربح قد ما كيهمنا نكسبوا الكليان، والثقه الكليان هي الاساس. مرحبا بكم البنات. طبعا كنرسلوا جميع المدن اللي في داخل فاس. مرحبا بي في المحل ديالنا، ما عليه غير يدخل جوجل مابس اولا جي بي اس يكتب غير سيرك دبي، وراه المحل ديالنا يوصلوا حتى لعندنا ان شاء الله باذن الله. يعني النعت راه باين. وطبعا اللي في خارج مدينه فاس كنرسلوا لجميع المدن. تبارك الله شحال من الناس بزاف جاو عندنا غير بالجي بي اس، كتبوا غير سلك دبي وتوصلوا ان شاء الله باذن الله حتى المحل مواري بالضبط في واد فاس. كيف قلت لكم دائما كيجي المحل ديالنا في مدينه فاس بالضبط في واد فاس قرب من شيد عثمان بن عفان والحمام القديم كافود لافونتي. انا اون فاس ليا اتواب حرير دبي. شوفوا تبارك الله على التضخيم وعلى الويناس. حنا دائما كندير لكم اثمنه جد مناسبه غير باش نكسبوا الكليان، والثقه الكليان هي الاساس عندنا. وكاين كذلك هذا اللوين هذا جاي باج حمصي، اللوين ديالو جاي مصفر تا هو تبارك الله كيجي كيحمق. واحد العروسه خداتو من عندي البارح فاش كنت يلاه جبتو كيجي مزيون. حتى هذا اللوين هذا العرايس وكيجي للحاجات وكلشي لبس مع اتوب حرير دبي. كاين اللي تيعشق هكا جليبه مفتوحه كتجي هكا المناسبه هي وقميصه كتجي مزيونه، وحتى التويب ديالو كيجي نازل. وحتى الثمن انا مبغيتش نقول لكم 300 درهم اولا 350 درهم، فقط قلت لكم 250 درهم جلابه وقميصه. وكيجي التويبات ديالهم نازلين حرير. كيف قلت لكم راه كيصلحوا للصيفين شي حويجه خفيفه وكيجيو نازلين. طبعا كنرسلوا لجميع المدن. اللي عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب ونتواصل معكم. دائما نمره التليفون والانستغرام ديالي كنخليكم في صندوق الوصف. مرحبا بكم. وكاين كذلك هاد الزوقه هذه حتى هي في جلابه وقميصه، حتى هي كتجي مزيونه. جبناها هكا جلابه وقميصه شونتيون. هاد اللوين هذا باش حتى اللي عجباتكم ان شاء الله باذن الله سيقول حتى هي نشاركها معكم باش حتى اللي عجباتكم ان شاء الله باذن الله حتى هي غنجيبوا التلوينه ديالها. ومرحبا بكم البنات. ما تنساوش بارطاجيو القناه، حنا دائما معكم مع الجديد والتنوع. دائما الجديد كتلقاو عند اتوب حرير دبي. وطبعا راه حنا كنرسلوا جميع المدن اللي في داخل فاس. مرحبا به في المحل ديالنا، واللي داخل فاس مرحبا به. بارك الله كيجيو مزيونين هكا جلبات وقميصاتهم كيجيو مزيونين حطاريين، والتوب ديالهم كيجي خفيف حتى هما. فقط هاد الجلبه وقميصهم ان شاء الله باذن الله غنجيبهم حتى هما غندير لهم فقط 250 درهم جلبه وقميصه. بارك الله على الزواقه هذه كتجي ديال الكاشميره كتجي مزيونه، والتوب ديالها كيف قلت لكم خفيف كيجي. البنات ما تنساوش بارطاجيو القناه، حنا دائما معكم مع الجديد والتنوع. دائما ملي كتدخل شي حاجه جديده كنشاركوها معكم. ما تبخلوش علينا بلي كومونتير ولي جيم والهلي خطر الكليان اللي كيبارطاجيو القناه وكيشجعونا. وما تنساوش لي جيم ضروريا والهلي خطيكم علينا. ما تنساوش تابوناو عندنا وتفعلوا الجرس باش ان شاء الله يبقى يوصلكم دائما الجديد عند اتواب حرير دبي. دائما كنبارطاجيو الجديد، واللي تابونا عندنا مرحبا بي عندنا في القناه. حنا دائما معكم والهلا يخطيكم علينا، وبيكم غادي نبقاو دائما تنقولها لكم. وكانوا هادو هما الولات البنات اللي شاركت معكم. الجلبات بقميصاتهم كنحاولوا ما نجيبوش فيهم هكا لونات بزاف باش حتى المراه ملي كتجي ما كتذوقش كيعجبها هكا شي لوين كتزديه. كاين هاد اللوين هذا فيغ كلوريكس، وكاين هذا البلوغوا ديالو كذلك. هاد الغوز مفتوح
والبلون كاسي بارد، وكذلك هاد الباج جاي حمصي مفتوح والبلو مارين. البنات الا عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. وما تنساوش تابونا عندنا وتفعلوا الجرس، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.